اليوم عندنا فرحتين، فرحة عيد الأضحى المبارك واللي مبارك به إخواننا المسلمين، والفرحة الأكبر اللي هو العرس الليتورجي لكنيستنا الكلدانية اليوم. ونشهد حقيقة عهد جديد، عهد من الانفتاح، من المحبة، عهد من الوحدة بين جميع الكنائس. اليوم فرحة المسيحيين كلها بتنصيب غبطة مار بولس نونا على كنيستنا الكلدانية، واللي ذكر من أهم المبادئ اللي راح يشتغل عليه هي الوحدة مع جميع الكنائس الشرق الأوسط، والأهم الانفتاح مع كل مكونات شعبنا العراقي. ولاحظنا بالآونة الأخيرة وخلال الأيام الماضية زيارة كل المسؤولين السياسيين والحكومة العراقية بكافة مفاصلها لمباركة سيادة البطرك، وحقيقة نتفاءل خيرا به، لأن اليوم شهدنا في داخل الكنيسة هذا الانفتاح الكبير. حدث كبير في بغداد العاصمة خصوصا معاليكم. أكيد، وأكيد طبعا هو فرحة كبيرة لحكومتنا، الحكومة الاتحادية، بهذا الحدث العظيم.